السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن اللقاح الروسي سبوتنيك في. اللقاح ده أساسا من أوائل اللقاحات اللي تم استخدامها في الدفاع عن الجسم البشري من فيروس كورونا. هذا اللقاح يعتبر إلى حد كبير آمن، ويعتبر إلى حد كبير فعال. هو نجح في الاختبارات الأولية اللي هي على الحيوانات وجايب نتائج كويسة. نجح في المرحلة الأولى والمرحلة الثانية على التجارب على البشر، ولكن احنا فوجئنا ان روسيا ابتدت تستخدمه حتى قبل ما تطلعنا على نتائج المرحلة الثالثة في التجارب. وده اللي خلى في بعض الدول تتحفظ على استخدام هذا اللقاح. ولكن اللقاح فعلا تم استخدامه على نطاق واسع على ملايين من البشر. وصل دلوقتي إلى حوالي 70 دولة استخدمت هذا اللقاح الروسي. وهذا اللقاح فيه ميزة ممتازة، ان هو اولا بيتاخد على جرعتين ما بينهم 3 أسابيع، وفي نفس الوقت هو بيتحفظ في درجة حرارة التلاجة العادية من 2 درجة ل 8 درجات مئوية. وطبعا ده ساعد على انتشار هذا اللقاح خصوصا في البلدان النامية. اللقاح رخيص، من سعره ممتاز. وده أدى إلى أيضا سهولة انتشاره وسهولة توزيعه. يعتبر اللقاح فعال بدرجة كبيرة، يعني بعد الجرعة الثانية بشهر بيصل إلى حوالي 91.6%. بعد الجرعة الأولى بيصل الفاعلية إلى 79% فاعلية. طبعا دي نتائج تعتبر ممتازة. بالنسبة للآثار الجانبية تعتبر قليلة جدا جدا جدا، يعني ما لقيناش جلطات، ما لقيناش مشاكل في الجهاز العصبي زي مرض جيلان باريه اللي كان بيعمل شلل في الساقين. وطبعا كان في خطر من اللقاحات التانية بالنسبة لجيلان باريه وبالنسبة للجلطات. طبعا دي مش موجودة في هذا اللقاح الروسي سبوتنيك في. اللقاح يعتبر إلى حد ما بيعملش حساسية شديدة. اللقاح الآثار الجانبية بتاعته تعتبر بسيطة قوي، زي مثلا زي أي لقاح. لما بيتاخد في الدراع بيعمل ألم في الذراع، بيعمل تورم، بيعمل احمرار في الجلد، ممكن يؤدي إلى سخونية، صداع، ألم في البطن، قيء، إسهال، توعك بسيط. لكن بمجرد ان احنا ناخد قرص باراسيتامول الحالة بتهدى والمريض بيبقى كويس والشخص بيرجع لعمله ولنشاطه الطبيعي، مفيش اي مشكلة. طبعا ما بيعملش ايضا التهاب في القلب او في الغشاء الطاموري. كل الاثار الجانبية اللي احنا بنشوفها من اللقاحات الاخرى تعتبر معدومة بالنسبة لهذا اللقاح. يعتبر إلى حد كبير آمن، يعتبر إلى حد كبير فعال، وزي ما قلت سهولة تخزينه وسعره الرخيص سهل انتشاره في كل العالم خصوصا في الدول النامية. طبعا اتعملت عليه أبحاث بالنسبة للمتحورات الجديدة، فثبت فعلا ان هو بيقاوم هذه المتحورات، وخصوصا ألفا وبيتا وجاما ودلتا، وبالتالي هو ثبت كفاءة في الفاعلية ضدهم. بالنسبة لهذا اللقاح ابتدت بعض الدول تصنعه، يعني أكثر من حوالي 14 دولة ابتدت تصنع هذا اللقاح. وفي حاليا في مصر بداية أو تعاقد لتصنيع هذا اللقاح. اللقاح بيعتمد في عمله على الادينو فيروس. الادينو فيروسز دي اللي هي النواقل الفيروسية. هم استخدموا نوعين من النواقل الفيروسية لزيادة الفاعلية بتاعة اللقاح: الادينو فيروس رقم 26
وده بيدوه في الحقنة الأولانية. والأدينو فيروس رقم 5 وده بيستعملوه في الحقنة التانية. النواقل الفيروسية دي الأدينو فيروس، احنا عارفين طبعا الفيروسات الأدينو فيروس بتهاجم البشر منذ ملايين السنين، بتؤدي إلى زكام أو أنفلونزا على خفيف. فهم استفادوا من هذه الفيروسات وابتدوا يحقنوا هذه الفيروسات بالجين اللي بيصنع السبايك بروتين من كورونا فيروس. وبالتالي لما ابتدوا يحقنوا هذه الادينو فيروسز، لما احنا بنحقنها في جسم الانسان الخلايا الدفاعية بتتعرف عليها، وبالتالي بتظهر السبايك بروتين على ظهر هذه الخلايا الدفاعية، فبتتعرف عليها الخلايا اللي احنا بنسميها التي هيلبر، وبتؤدي الى اثارة وتحفيز الخلايا بيتا سيلز، والخلايا بيتا سيلز بتؤدي الى تحفيز البلازما سيلز اللي بتؤدي الى صناعة الاجسام المضادة ضد هذه السبايك بروتين بتاعة فيروس كورونا، وبالتالي يبقى احنا حصلنا على الاجسام المضادة لفيروس كورونا. طبعا النتائج دي تعتبر ممتازة، وهم استخدموها قبل كده من حوالي 6 سنوات في لقاح فيروس ايبولا اللي بيعمل الحمى النسفية في افريقيا، ونجحوا فيها. وده اللي سهل عليهم ان هم ينتجوها في اسرع وقت ممكن. هم انتجوا هذا اللقاح في اغسطس 2020، يعني اول ناس ينتجوا لقاح ضد فيروس كورونا. حاليا عملوا لقاح تاني اسموه سبوتنيك لايت. هو مشابه الى حد كبير للجرعة الاولى بتاعة سبوتنيك في، بس سبوتنيك في بيتاخد على جرعتين، انما سبوتنيك لايت بيتاخد على جرعة واحدة فقط لا غير. والسبوتنيك لايت ده معمول للحالات الطارئة على اساس ان هو منه جرعة واحدة يغطي مساحات كبيرة واشخاص بالملايين في اسرع وقت ممكن. هو طبعا نتائجه اقل بكتير من سبوتنيك في، لكن الى حد كبير يعتبر ممتاز. وحاليا بتحصل عليه ابحاث عشان يعملوا مزج ما بين اللقاحات، وبعض الدول ابتدت تاخد السبوتنيك لايت ده وتعمل عليه بحث يشوفوا لو ضفنا عليه جرعة تانية من استرازينكا او ضفنا عليه من جرعة تانية من موديرنا، ايه النتائج اللي ممكن يتحصلوا عليها. حاليا الابحاث جارية واحنا في انتظار هذه النتائج. بوجه عام السبوتنيك يعتبر ممتاز. طبعا زي ما قلت لكم بيستعمل في روسيا وفي البرازيل في المجر في الهند في الفلبين في اكتر من 70 دولة. يعتبر الى حد كبير امن، قليل الاضرار جدا جدا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.